مقلوبة القرنبيط مع الباذنجان على طريقتي. تعالوا شوفوا كيف طريقة تحضيرها. أول شي عندي لحمة موزات حطيتها بمي مغلية، شلت الزفرة وحطيت فيها المطيبات قرفة وغار، وحطيت قرفة ناعمة لحتى نكه المرقة. قليت القرنبيط والباذنجان وحطيتن على ورق كلينكس لحتى يروح كل الزيت الزايد منن. عندي هون رز مغسول ومصفى، حطيت فوقه ملعقة كبيرة قرفة وتركتن ينتقعوا شوي، وبشوية زيت نباتي قليت لحمة مفرومة مع قرفة وسبع بهارات وشلتن على جنب. حطيت اللحمة الموزات اللي سلقتها وضفت فوقها اللحمة المفرومة اللي قليتها قبل، وحطيت طبقة باذنجان، بعدين فوقها طبقة من الرز وفردتها فوق الباذنجان، بعدين حطيت طبقة قرنبيط، وكمان رجعت حطيت طبقة تانية من الرز، وحطيت مرقة اللحم. لكل كباية رز بدكن كباية ونص مي. وهيك كان شكلها من بعد ما استوت. قلبتها، إذا نطرتوها لتبرد تطلع معكن قالب، بس أنا قلبتها هي وسخنة فطلع هيك شكلها. ما بخبركن قديش كانت الريحة طيبة وقديش الطعمة. شوفوا الرز كيف مهرهر وزينتها بالمكسرات. شوفوا اللحمة كيف دايبة. قدمتها مع سلطة الباذنجان باللبن. رح نزلكن وصفتها بالفيديو اللي جاي. جربوا هالوصفة وألف صحة.